try this yourself. It's extremely dangerous. السلام عليكم المشاهدين ديالنا، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غنديروا التتمه ديال التمرين الثاني اللي غنجيبوا فيه ان شاء الله، اللي تجيبوا فيه بطبيعه الحال ان شاء الله 8.5 نقطه. فبعد ما شفنا الاسئله اللي فاتوا، دابا وصلنا للسؤال 2ب. متفقين؟ عندنا هذه الداله اللي خدامين عليها، وكما تلاحظون بانني درت جدول التغيرات لاننا نحتاجو شي حاجه هنا ضروري، نحتاجو هنا ضروري. قال لك بين ان اف تقبل داله، بين ان اف تقبل على المجال اللي هو 2 بلس لانفيني اللي هو سموه لينا اي. داله عكسيه اف موان زا معرف على جي يجب تحديده. ها نسمع الداله عكسيه فراسي، نسمع طرن جوج ميساجات وصلوني، هو انني خصني نحدد جوج شروط. الشرط الاول هو الاتصال على مجال، يعني هاد اف خصني نبين انه متصل على مجال، صافو دير خصني نبدا نبربر عليهم، يعني خصني نعبر ولكن بطريقه اللي هي رياضيه. الشرط الثاني بالنسبه للداله العكسيه هو انني خاصني نبين بانها رتيبه قطعا على المجال 2 بلس لانفيني. شي واحد يقدر يسول شنو هي رتيبه او التغيرات، يعني صافو دير واش تزايديه او لا تناقصيه، صافو دير واش الصاروخ طلع الفوق او لا نزل لتحت. هذه هي الرتابه. عندنا كلشي في جدول التغيرات وكلشي جاوبنا عليه قبل. دابا نمشيو نجاوبو. ندوز الباء 2ب، غنقول لهم مباشره لدينا اف دو اكس على متصلة على يعني على اغ ما عدا اش، ما عدا 2، ما عدا 1. متفقين؟ يعني هنا راه كاين نورمالمون 1 ماشي 2، 1 نغلط 1. علاش؟ لان 1 لقينا في مجموعه التعريف 1 حشومه انه يكون، لان عوضت انا 1 ناقص 1 هو 0، و0 حشومه وعيب وعار وماشي ديالو بانه يكون في المقام. وبالاخص على اش؟ وبالاخص على المجال اللي عاطينا هو اي يساوي هو 1 بلس لانفيني. هو الشرط الاول غير بلا. بالنسبه للشرط الثاني نقول لهم ولدينا حسب جدول التغيرات. اش عندنا حسب جدول التغيرات؟ اف دو اكس مالها على هذا المجال 1 بلس لانفيني تناقصيه قطعا صافي. اذا وبالتالي اف تقبل، قلنا نحيدوا لهم بين انهم كتبوا لهم اف تقبل على المجال. دائما نحيد بين انهم كتب لهم الصياغه اللي قالوا لي على المجال ايش حد يساوي اللي هو 1 بلس لانفيني داله عكسيه اف موان زان معرفه على المجال جي، بحيث جي ماذا تساوي؟ هي اف دو اي، يعني اف ديال صورة المجال اللي خدامين عليه، يعني هي اف ديال 1 بلس لانفيني. دابا كي داير الداله على المجال 1 بلس لانفيني ما نجيب انا حتى شي حاجه من عندي. الداله كي دايره تناقصيه لا تساوي هي اش، يعني هاد البلاصه الداله تناقصيه تبدل، غتولي عندك هي لا ليميت من اكس تمشي بلس لانفيني ديال اف دو اكس، وهذا غيتلاح الطرف الاخر ويبقى المجال نيت نفسه مفتوح، يعني بحال هكا مفتوح. ماشي شي واحد يديروا لي كوبي كولي ورداو، راه حيت الا درتو كوبي كولي هنا غيرجع مغلوق، وبالتالي ما يدخلش لكم، مشى لكم هذا السؤال. وهنا بالنسبه للمجال مفتوح نحسب لي لا ليميت، تولي هي لا ليميت من اكس تمشي لواحد، عندنا بلس يعني 1 بلس ديال اف دو اكس. وراه هادشي راه كامل عندي، راه عندي حسب جدول التغيرات وديجا جاوب عليها. هو عند لا ليميت عند بلس لانفيني شحال عطاتنا؟ هي 1. متفقين؟ وعند 1 بلس شحال عطاتنا؟ بلس لانفيني. وهذه صحيحه 1 بلس لانفيني. ما تخيلوا كل ما قلبش المجال غتولي بلس لانفيني 1. هذه ماشي شي حاجه لوجيك،
متفقين؟ يعني مثلا هذه موان لانفيني واش هذه بلوس لانفيني، وبحال قلت اليوم راه كاينه بلوس لانفيني هنا وكاين واحد هنا، وهي راه العكس، راه كاين واحد قبالها واحد فين كاين. واش متفقين؟ يعني شي حاجه ماشي لوجيك. هذه هي اللي تنقلبوا عليه صافي. شحال خدينا عليه؟ نقيطه ونص. متفقين؟ يعني بكل سهوله. نمسح السبوره وندوزو كيفاش نحددوا السؤال. اجي نمسح السبوره ونرجع لكم. ندوزو المتتبعين ديالنا الاعزاء، ندوزو كيفاش نشفروا جوج نقاط. قال لك حدد موان زان دو اكس مهما يكون اكس ينتمي الى المجال الجي. غنقول لهم ليكن اكس ولا بحال هكا ليكن اكس ينتمي الى المجال الجي. المجال الجي اللي باقي لقيناه هو شنو هو؟ اللي هو واحد بلس لانفيني، و إيكغيك ينتمي إلى المجال الأصلي اللي هو إي، اللي هو شنو هو؟ اللي هو واحد بلس لانفيني. متفقين؟ واحد بلس لانفيني. وبالنسبة للمجال ديالنا اللي قبل هو تا هو أيضا واحد بلس لانفيني. اف موان زان دو إكس ماذا تساوي؟ إيكغيك. ماذا تكافئ أن اف لإيكغيك تساوي إكس. يعني نديروا لهم هذه وهذه وبداو تلعبوا بهذا التعبير كما بغيتوا. يعني نمشي للتعبير وفما بانت لي اكس نعوضها بايكغيك. اش تولي؟ تولي ايكغيك زائد جوج على ايكغيك ناقص واحد. ماذا تساوي؟ تساوي اكس. نجو نكملوا هنا باش نشرحوها مزيان. الهدف تاعي هو بحال نحيد المقام، فهمت؟ نشد هنا ايكغيك ونقلب على ايكغيك. المشكل عندي دابا جوج ايكغيكات خاصني نردها على شكل ايكغيك واحد. غنشد هذا قسمه نلوح الطرف الاخر ويولي ضرب. تولي ايكغيك زائد جوج شحال تساوي؟ هي اكس عامل لايكغيك ناقص واحد. معروفه هذه القضيه انترناسيونال، يعني القسمه في حاله معادله تحول الطرف الاخر تولي ضرب. غنخلي هذا التعبير كما هو ونشدد اكس وننشرها. تولي هي اكس ايكغيك ناقص اكس. من بعد نعزل هذوك اللي فيهم ايكغيك في طرف واللي ما فيهمش ايكغيك في طرف اخر. يعني تبقى عندي هنا ايكغيك، هنا عندي اكس ايكغيك، نلوحها للطرف الاخر تولي هي ناقص اكس ايكغيك تساوي. هنا تبقى عندك هاد ناقص اكس. متفقين؟ ها هي تبقى عندي ناقص اكس ونشد هاد جوج موجبه ونلوحها للطرف الاخر تولي عندي هي ناقص اثنان. من بعد عندي العامل المشترك. شنو هو العامل المشترك ما بين هنا وما بين هنا؟ راه هو ايكغيك. نعمل به شحال يبقى لي في الطرف؟ واحد. وشحال يبقى لي في الطرف؟ اكس. ماذا تساوي؟ نحاول نعمل بالناقص. يبقى عندي شحال هو اكس. بما ان عملت بالناقص فنقلب الاشاره تاع التعبير الاصلي. هذا كان سالب ولا موجب؟ هذا كان سالب تا هو يولي كيدير موجب. متفقين؟ هاكي. بالنسبه شي واحد يقول لي شي واحد يعني راه الغالب الله راه كاين شي واحد ما تعرفوش يعملوا، وهذا شيء عادي جدا. ولكن اللي ماشي عادي هو اننا نهار نخدموا عليه بزاف يبقى دائما يتكرر. هنا ماشي عادي. هنا نعمل بايكغيك وقلنا نحط التعبير الاصلي كما هو. متفقين؟ هو ايكغيك ناقص اكس ايكغيك. وتنشد داكشي اللي عملت به تنقسم عليه. يعني نقسم هنا على ايكغيك وبطبيعه الحال نقسم هنا على ايكغيك. يبقى لي ايكغيك التعبير على نفسه يعطينا واحد. هنا ايكغيك مشيت مع ايكغيك تبقى لك اكس. ها هي كوبي كولي. دابا هو بقى لي ايكغيك معزول مسكين بوحدو. من بعد نشد الاخر ونلوح الطرف الاخر. المهم هنا ضرب. نلوح الطرف الاخر ويولي قسمه. غتولي ايكغيك ماذا تساوي؟ هي ناقص عامل لاكس زائد اثنان. هذا اش قلنا؟ ضرب. يولي قسمه، يعني صافو دير غيولي في المقام. تولي هي واحد ناقص اكس. هو هي ايكغيك اللي تنقلب عليها. صافي مني لقيت ايكغيك نقول لهم في الاخر اذا مهما يكون اكس ينتمي الى اش؟ الى جي. فاف موان زان دو اكس، اف موان زان دو اكس ماذا تساوي؟ راه باين انت تساوي ايكغيك، وانا ايكغيك شحال لقيتها؟ هي ناقص عامل لاكس زائد جوج على واحد ناقص اكس. وصافي. وبهذا نكون جاوبت على السؤال ديالي وخديت جوج ديال النقاط. هذا هو الجواب ديال السؤال جوج ديال السؤال جيم عفوا. هذا ما كان بالنسبه لهذا الفيديو. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا التمرين وعرفتوا كيفاش تختطفوا 8 نقاط
او ونص بالنسبه للتمرين الثاني. فنتلاقاو في الفيديو الجاي اللي يكون فيه التمرين 3 ونعرفوا فيه شي حاجه اللي هي جديده. كان معكم اخوكم سفيان، وما تنساوش تبارطاجوا الشيء مع الاصدقاء تاعكم باش تكون افاده جماعيه وكلشي ان شاء الله يجيب النقاط. كان معكم اخوكم سفيان، نشوفوا في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.